سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نشان على بيت سب كمي تغني كل سلام زمير مسكن بوجني سلامي نسخاتكم ون ببزل لكم هو سلامكم بزح تعرف كل اللي بعلت ملء تصفية انكو عدما نوشان علي بسلام مزاقم نيلو معنتي فيديو زغون كعا كم تلمج علتا وشرفي بسألي معراقا ويكعا بحاولا إلوون بنا إثيوبيا نقد بانكي كومون بالعلمات أنزا شرفان لي بانكتات انمني نزل حبيرنا كرينا لو معنتي حدار عسران شو منتن ويكعا ديسمبر شوعات مالتيو زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج يونايتد عرب إمارات درهم سعودي عرب ريال عمان جوردان بحرين تركي جبزي إسرائيل شكل وزت زبرينا كالرئي سنة زانحيد سنة مكتتال مشان لي حدش تسخونكم سبسكرايب نبرازخونكم كعال لايك شير ناقوركم ناخدها براتاتو عني بتحتنا يلابو لايك شير نتقور ليك عني كابل بينا مسكم كيا مالتيو كبرات حواتي بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار يكون ناي أمريكا دولار بناي إثيوبيا نقدبا بناي إثيوبيا بلاك ماركت 181 قرشن نتبي 46 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 10 شحن حد 146 قرشن يمزلو مالتيو دولار بناي وجاجن بانكي 151 قرشن نتبي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15 شحن حد 209 يمزلو مالتيو دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 151 قرشن نتبي 30 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15 شحن حد 230 يمزلو مالتيو قصيلنا نريو يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 211 قرش نتبي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 2 شحن حد 200 يقرتا 100 يورو 21 شحن حد 206 يمزلو مالتيو يورو بناي وجاجن بانكي 177 قرشن نتبي 33 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17 شحن 733 قرشن يمزلو مالتيو يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 175 قرشن نتبي 52 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17 شحن 552 قرشن يمزلو مالتيو قصيلنا انريو ناي سويس فرانك يكون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 184 قرش نتبي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 18 شحن 435 قرشن يمزلو ناي سويس فرانك بناي وجاجن بانكي 291 قرش نتبي 22 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 122 قرشن يمزلو مالتيو ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 225 قرش نتبي 42 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 22 شحن 542 قرشن يمزلو مالتيو قصيلنا انريو ناي كندا دولار ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 106 قرش نتبي 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 628 قرشن يمزلو كندا دولار بناي وجاجن بانكي 108 قرش نتبي 32 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 862 قرشن يمزلو مالتيو كندا دولار بناي كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 231 قرش نتبي 15 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 225 قرشن كشرفوه ويكعا كجزءوه وعلملو قصيلنا انريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 9 قرش نتبي 15 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9,725 قرشن يمزلو مالتيو ناي أستراليا دولار بناي وجاجن بانكي 100 قرش نتبي 21 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10,21 قرشن يمزلو مالتيو
ናይ ኣውስትራልያ ዶላር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 120 ቅርሽን ነጥቢ 43 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ኣውስትራልያ ዶላር 12,043 ቅርሽን ይመጸሉ ማለት እዩ። ብምቕጻል ንሪኦ ናይ ቻይና ዩሃን ክኸውን ናይ ቻይና ዩሃን ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 20 ቅርሽን ነጥቢ 95 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ቻይና ዩሃን 2,095 ቅርሽን ይመጸሉ ማለት እዩ። ናይ ቻይና ዩሃን ብናይ ወጋገን ባንኪ 21 ቅርሽን ነጥቢ 46 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ቻይና ዩሃን 2,146 ቅርሽን ይመጸሉ ማለት እዩ። ናይ ቻይና ዩሃን ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ ብሓዋላ 25 ቅርሽን ነጥቢ 60 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ቻይና ዩሃን 2,560 كشرفو ويكعا كجزءو وعيلو مالو مالتيو كازيلنا انريو ناي انجليز باوند سترلينج ناي انجليز باوند سترلينج بناي اثيوبيا نقد بانكي كلتميتن شومن تقرشن نتبي 00 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 20 شومن تميتن بچاي مزالو باوند بناي اثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 241 قرش نتبي 66 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 24,166 قرش يمزالو باوند بناي إثيوبيا نقد بانكي 300 قرش نتبي 5 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 20,5 يمزالو مالتيو اسكاب حزي كنريو زنحنا ناي أوروبا هاجراتي مثل نيرو كأزيلنا أنريخ عني ناي عرب هاجراتي كخون كرمنا ناي عرب هاجر مسكرنا لايك زي كوركم لايك شير سبسكرايب ناقوركم أبرتاتعني مالتيو كبرات حواتي كأزيلنا أنريو ناي يونايتد عرب أمريت ويكعا ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 41 قرش ندوي 16 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 41 شحن 16 قرشن يمزالو يونايتد عرب أمريت درهم بناي أواش بانكي 43 قرشن ندوي 9 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 43 شحن 9 قرشن يمزالو مالتيو يونايتد عرب أمريت درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 49 قرش نتبي 35 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب أمريت درهم 49 شحن 35 قرشن يمزالو مالتيو كبرات حواتي كأزيلنا أنريو ناي سعودي عرب ريالي كخون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نتبي 32 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودي عرب ريال 4 شحن 32 قرشن يمزالو مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 34 قرش نتبي 35 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودي عرب ريال 34 شحن 35 قرشن يمزالو مالتيو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 48 قرشن نتبي 25 سنتيمن كشرف كلو شحناي سعودي عرب ريال 48 شحن 25 قرشن يمزالو مالتيو كازيلنا نريو ناي أومان ريال ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 471 قرشن نتبي 32 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 47 شحن 132 قرشن يمزالو مالتيو بمقصال نريو ناي جوردان دينار ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 355 قرشن نتبي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 25 شحن 550 يمزالو مالتيو بمقصال نريو ناي بحرين دينار ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 480 قرشن نتبي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 48 شحن 3 قرشن يمزالو مالتيو
ቀፂልና ንሪኦ ናይ እስራኤል ሽቅል ክኸውን ናይ እስራኤል ሽቅል ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ከዓ ብሓዋላ 55 ቅርሽን ነጥቢ 98 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ ሽሕ ናይ እስራኤል ሽቅል 55,098 ቅርሽን ይመፀሉ ማለት እዩ። ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረ ዕለታዊ ሸርፊ ሕዳር 28 ወይ ከዓ ሴፕተምበር 8 ይቅርታ ዲሰምበር 7 ማለት እዩ ወይ ከዓ ሕዳር 28 ከምዚ ይመስል ነይሩ። እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልቢ እናመስገንኩ እየ። ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ኣይትረስዑ። ሓሳብ ርእይቶኹም እውን ኣብ ኮሜንት ጽሓፉለይ ከም ትኽእሉ ግዜ ዝብሎ ንስኻትኩም ሓበሬታ ተወሃው ማለት እዩ። ያው ዝሕዚ ግዜ ሓዋላ ንዝተወሰነ መዓልቲ ቅናሽ ኣርኢና እኒሆ ሓዚ ብዚ ሳለስተ ራብዕቱ ደሞ ብጣዕሚ ወሰኺ ኣርኢና እኒሆ ከም ኣብነት ናይ ኣሜሪካ ዶላር ልዕሊ 2 ቅርሺ ወሰኺ ኣርኢና እኒሆ ማለት እዩ። እና ክብራት ኣሕዋተይ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረኒ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ። ብጣዕሚ እየ ዝፈተወኩምን ዘኽብረኩምን ሰሰናዩ ባይ ባይ